سلام زينات، جيتكم بسوفلي يجوا بزاف هايلين البنات. انا درت الكبار درت الصغار، يجوا بزاف وفارغين من الداخل. في غرفيه درت مغرفه خميره تاع الخبز مع مغرفه سكر، ربع كاس حليب، خليتها تخمر، فرغتها فوق كيلو فرينه مع نص ملعقة تاع الملح. بديت البنات نبلل بالحليب دافي، انا جاوني زوج كيسان وربع. كما كنتو تشوفوا ندخل غير بشوية، ومن بعد زدت ربع كاس زيت. البنات دخلوا غير بالعقل مع sachet la levure. خليتها البنات تخمر، انا خدات لي 20 دقيقة. هنا حبيت تحبوهم صغار تحبوهم كبار، درتهم كما كنتو تشوفوا. العجينة هذه ما تسحقش الفارينه البنات، سهلة يعني. حليتهم هنا تحلوهم شوية رقاق، درت جبن، درت اسكالوب متبل بالبصل، شوية معدنوس، زيتون، صلصه طماطم البنات درتها معاكم، تدخلوا تصيبوها، وجبن مبشور. البنات دهنتهم بصفر البيض اللي زدت له الخل باش تروح الزفره تاع البيض. دخلتهم يطيبوا من تحت ويحمروا من فوق، بصحتكم.